الحضور الكريم، أيتما الشتما وين كيلتزي وزو تيمغارنا نارتين تشت أيت هشام سلام متمتو. الوالي في خدمة إن شاء الله. شكرا، تحية لكم. نعم، صورة تذكارية تبقى في التاريخ.